يكون عن جد سيريس وما حدا يرشح حاله وما له جد للقصه، في مثل في بيدفعوا جي تي اي تونس اللي بده يترشح لمنصب الرئيس بدفع $500 بتروح للفاونديشن تبعيتهم. انا هون حطيتها وهي وحده $100 لاي منصب للناشونال بتتبرع فيها، هي فايلينج فيز بدها تكون موجوده وحده بترشح، حتى لو خسر بالانتخابات هي ما بترشح، هي رايحه للفاونديشن. لا ما بترجع له اكيد نوت ريفند. نحط البريزيدنت والديبيوتي رقم مختلف. ايه بس بدك تطلعوا على الحرام، يعني انا فكرت فيها الديبيوتي بدك تطلعوا على 150 على الاكاديمي اللي تكلف له بشي 3000 4000 150 والبريزيدنت 200. ايه اوكي ايه خلص بنحطها هي نضيف فيها نرفع هذا الاخير عم بدخل مصاري هيك في عالم ما حبوا اكستنشن اوف ديدلاين في حال ما اجى ترشيحات على مناصب معينه ما كان كافي ترشيحات على العدد، بتمدد الترشيح للساعه 9 الصبح بيوم اول جي اي من الانيوال كونفنشن. ابروفل كل ترشيح لازم يكون موافق عليه من اللوكال بريزيدنت وموقع منه، في حال ما كان موافق عليه في حال كان انت هو مرشح حاله بده حدا سينيور من البورد تبعه يروح عليها. نومينيشن كوميتي في عندنا نومينيشن كوميتي هي اللي بتعمل مقابلات للمرشحين حالهم الكانديديتس. هي قبل كان بس تتالف الباس بريزيدنت ضفت عليها سيناتورز لانه نحن ما عندنا باس بريزيدنت يكفوا. بتكون مرؤوسه من الاميديت باس بريزيدنت الحالي وهي بتقدم فايندينجز. مرؤوسه من مين؟ هو سنة تشيربيرسون بنفس الوقت. ايه هو سنة مرؤوسه من مين؟ مرؤوسه من الاميديت باس بريزيدنت. الرئيس السابق. اوكي وهي اللي بتعمل هي بتختار الاليه يعني انا تركت لهم حبايب بيعملوا فحص كتابي بيعملوا شفهي مقابله هن يختاروا وشو الشغلات اللي يحطوها. نحن قبل كان فحص كتابي هون تركت لهم هن ايه احسن مضبوط. اي حدا ما بيجي على مقابله مع الناشونال كوميتي او الاسسمنت تبع الكوميتي هو باعتبار الترشيح ولاغي. كواليفيكيشنز عندنا الايج ممبرز كونفنشن اتندنس. كان في هون مثل ما بيقولوا في حال كمان الجي اي قالوا معلش حتى لو ما اجى هي لا هي بايفر هي ويفر اصلا بدها لا موافقة البريزيدنت هي اذا ما اجى المرشح انت قصدك. ما بتتذكر هي؟ شلون عماد معلش؟ اذا ما اجى المرشح unless he is excused by the president for valid reason. تمام. بزمان ما اجى حدا على الجمعيه العموميه. ايه هلا هون محطوطه هي قديم الناشونال موافقته للبريزيدنت الناشونال هي بدها موافقه بس موافقه البريزيدنت بس انه غاب لظروف قاهرة يعني الجي اي ما حيصوت له؟ لا بيصوت له اذا وافق البريزيدنت يقدم ترشيحه. بقول لا ما له علاقه جي اي. لا انا في حال غايب الشخص والرئيس وافق له ما في داعي للجي اي توافق له، في حال الرئيس ما وافق له بتطلب ويفر للجي اي. ايه صح. ايه بس بده الشابتر تبعه يرفع الموشن ساعتها. ايه اكيد خلينا نحكي فيه معلش. طيب سجلها ايه بس انه سجلها ايه بليز. لا اكتبها عندك. طيب سبيسيفيك كواليفيكيشنز هي للمرشحين. المرشح للناشونال بريزيدنت يكون هو ديبيتي بشرط يكون نجحان بالاكاديمي. المرشح للديبيتي بده يكون هو يكون عنده سنه على الآلية بمنصب الكتد ناشونال بورد وسنه ثانيه بالبورد، يعني عنده سنتين بالناشونال بورد واحده بيناتهم الكتد على الآلية. بده يكون حضران وورد كونغرس. المرشح للفايس بريزيدنت بده يكون عنده سنتين على اللوكل وحضران على الآلية انترناشونال ايفنت شو ما كان هو، ما ضل يكون بس وورد كونغرس. الابوينتد اوفيسرز المفروض يكون عنده سنه سنتين بين اللوكل والناشونال. سوري بس سنه لوكل ويكون حضران انا ضعت ايه بيكون عنده خادم سنه بالبورد اللوكل ويكون عنده حضران انترناشونال ايفنت. ارجع عيد بعد هلا بالديبيوتي الديبيوتي بيكون هو سنتين بسنتين لوكال لا سنتين ناشونال. لا انت ما فيك ترجع، انت بتمشي على الوضع الحالي وهي على الناشونال. انت اليوم بكون موضح انه دراسه سنتين لوكال سنتين ناشونال. لا ناشونال انت ما بس تبلش من الديبيوتي، انت بتبلش من الاوفيسر لانه هي تراتبيه. ايه بس انت شو بتعملي لما بتعملي اثر عكسي؟ يعني هلا لما انا بعد في اشخاص عندي ما حققوا الشهور قبل، فانت بتضيفيهم هو بعد سنتين كله تلقائيا بكون محقق كل الشهور بس عيد مشان ما تض الناشونال بريزيدنت بده يكون هو الديبيوتي ويكون نجحان بالاكاديمي بتخرج منها مو بس حضرانه. الديبيوتي هو كله بتخرج منه
لا في عالم ما تخرجوا، في حدا واحد ما تخرج عنا اوكي بصير من رومانيا. هرب الاكاديمي. إيه. لا انه غاب يعني غاب وما حضر ما كمان. هلا اللي بحضر وبتابع اكيد الديبيتي بده يكون عنده سنتين وحضران وورد كونغرس، السنتين ممكن يكون واحده بيناتهم على اللي واحده بيناتهم الكتد. الفايس بريزيدنت المفروض عنده سنتين لوكل او سنه لوكل سنه ناشونال كالكتد او هذا. شلون هيك بده يكون؟ شلون بده يطلع؟ في حال انا كنت ابوينتد سنه وكنت سنه لوكل. لا الابوينتد بحق له سنه واحده على اللوكل؟ سنه واحده على اوكي؟ ايه وبده يكون حضران اني يعني فعليا بده يكون حضران اني انترناشونال ايفنتس، وورد كونغرس، امدك، اي شيء من هدول يكون حضرانه، اريا كونفرنس. الابوينتد سنه واحده على اللوكل، ما بده سنتين. اوكي؟ كمان هلا انا للفكره اللي حكيت اياها نحن تلقائيا انه ما معقين كل الشهور، فانت بتطبقي على الحالي. هلا السنه الجاي بصفي الابوينتد هو اوتوماتيكلي بحقق الشروط قبلها، وهيك بصفي لما بتوصلي لبعد سنتين الناشونال بريزيدنت بحقق كل الشروط قبلها ليطلع، بس ما فيكي هلا ترجعي بالرجوع عليهم كلهم، بصفي بدك تعلقي للكل مانا جاهزين. فهي بنسميها ريترو افكت بالكونستيتيوشن، انه بتعدي على اخر مرحله وعلى قبله اذا مرق فيها فخلص ما بتطبق عليها المرحله اللي قبلها. لا ما انا هذا اللي عم اقول لك اياه، لا ما بيصير، لازم بلش من appointed officers بعدين اعكسها، اعكس الترتيب تبعها، حطيتها عكس الترتيب. طيب كمان المفروض الاعضاء يكونوا هن اعضاء باللوكال تشابترز تبعهم، والتشابتر تبعهم هو عضو دافع فيز ما عنده مشكله، اذا التشابتر سكر بتلتغى عضويه اللوكال اوفيسر، حتى بتلتغى من البورد اذا كان منتخب. ايه القسم تبعنا كمان دخل هدول نفسهم دايركتورز هون بتوضح هيك انه بحق له للبريزيدنت يعين دايركتور او سبيشال اسيستنت without the approval of the GA. تمام. But those appointees can be officers of the national من officers. تمام. هن دايركتورز. ايه however they are invited to board meetings حلو. with no voting. يعني انت اعطيت الباور تبع تعيين الدايركتور للبريزيدنت. هي كانت قبل ما كان ما مكتوبه. قبل ما كان مكتوبه كان بحيث لك لك اي حدا بالبورد لازم يكون مصوت عليه من الجي اي. فانت بعدين بتقول انه انا بحق له عين اسيستنت. طب شلون بحق له يعين اسيستنت تمام. اذا ما هي فيها تضارب؟ فهون صارت واضحه وعملت اكسبشن من الماده. ممتاز. طيب تعويضات ما بحق له اي حدا ياخذ اي تعويضات، ضف بس ماده صغيره في حال عندنا مصاريف بتخص شغل الصفيات او قصص ممكن تنعمل لها، بس بتكون من بادجت الوكيتد من موافق عليها الجي اي. يعني انا بقول بدايه السنه لما بقدم خطتي لسنه الجاي الماليه بقول انا عندي مثلا $1000 هي لمصاريف لهدايا قصص شغلات للاكسكيوتيف بورد هو بيقرر فيها، فهي مخصصات العلاقه ممكن يصرف منها البريزيدنت. مثلا طلع الديبيتي اللي يحضر الاكاديمي ممكن تتغطى جزء من صفياته لنساعد يحضر، فهي ممكن تكون بس محطوطه بالبادجت بدها موافقه الجي. بدها موافقه ما بتصير تتجاوز كمان بدها اكزكتيف كوميتي بدها اسهم بس ما قديش ما بصير تتجاوز تحت بالفاينانشلز بس نروح على 15% بتذكر كانت من التوتال بادجت من التوتال تيرن اوفر تبع السنه. البورد اوف دايركتور بتكون من رئيس الاربعه، هي ما تغيرت شيء. الديوتيز محدده، حددت هون الديوتيز تبع البورد. كان في عندنا لغط بالكونستيتيوشن القديم بين الديوتيز تبع البورد وبين الاكسكيوتيف كوميتي، فصلت بيناتهم صاروا واضحين الفرق بيناتهم. الميتينجز في عندنا الميتينجز على القليله 6 ميتينجز، كان قبل عندنا 12 ميتينج، انا عملت 6 ميتينج. 6 كل السنه؟ 6 كل السنه للبورد. لا حطيت صلاحيات اكثر للاكسكيوتيف بورد، لانه انا ما بدي يجتمعوا كثير وما يصير شيء، فخلي شيء يتكلم فيه الاكسكيوتيف بورد مينيموم 6 بس كثير قليل 6 مينيموم. ايه لكامل البورد 6 يعني كل شهرين مره؟ مينيموم. هلا انت اليوم احنا عمليا كم اجتماع صار؟ نحن 10. ايه بس في كثير اجتماعات انا كثرت صراحه اللي تنفذوا محمد مو اللي التغوا، عم اقول لك 10 تنفذوا مع كوروم. خلينا نكتبها بعد اذنك لانه 6 كثير. 6 كثير قليل. مينيموم يعني انا ما حطيت لا كمينيموم قلال 10 12 مره بالشهر اقل منها. طيب ميتينج اوف ناشونال اورجانيزيشن كونفنشن بيصير في عندنا كمان ميتينج كونفنشن هن هيك الكورم هذا هو 50%. الفوتينج هو نفس الشيء، ما تغير عندي شيء. بروكسيز ما في عندنا بالناشونال بورد.
صار الديوتيز واضحه اكثر. بنقراهم هدول مو مشكله. ايه الديوتيز تبع الديبيوتيز كانوا مو واضحين كمان ضفتهم. الديبيوتي كان فيه كتير فيج، كتير فيج. هلا صارت اوضح. هلا هون الاكزيكتيف كوميتي مزبطه كانك. اكسكيوتيف كوميتي صارت اوضح، صار لها دور اكبر، فصلت عنها. هي صفت تشتغل بالمهام اللي تكلفها فيها البورد. يعني انا لما بشتغل بشان هون صوت البورد بدنا نشترك بالتوي، فما في داعي كل مره والله انا اجمع البورد، خلص انا اخذت القرار فيه، التفاصيل التوظيف التنسيق اللوجو القصص هي بتروح للاكسكيوتيف كوميتي مشان نسرع العمليه وما نأخر نلغي اجتماعات اكثر. كمان عندهم صوت واحد، كاستنج فوت للبريزيدنت، اكتيفيتيز بعدين محدد لهم 4 اجتماعات بالسنه على الأقل. شو ديسمسل؟ يعني غير الاجتماعات الناشونال بورد كمان قبل 7 ايام. ديسمسل اوف ذا اوفيسرز هي كمان انه في حال حدا من الاكزيكتيف كوميتي ما عم بيشتغل، ما عم بيجي بحضر اجتماعات محدده للبريزيدنت، انه بتصويت من 4 من الاكزيكتيف كوميتي يقول لهم سوري ما انت مالك من الاكزيكتيف كوميتي، بيتم بالناشونال بورد بس ما بندعى للاكزيكتيف كوميتي. فانا مثلا ما في شخص عم يعيقني، يعني انا اليوم نفترض الدي تي ما عم بيجي على الاجتماعات، اجتماع 2 3 بضل بورد بس مو اكزيكتيف كوميتي، لانه انا عم بتعيقني بشغلي وما عم نقدر نتحرك. هو الاكزيكتيف كوميتي هي الحركه، يعني صار دورها هي الدينامو اللي السريعه اللي مستعجله. ممتاز. اكتيفيتيز الارياز تركتهم مثل ما هن. هذا الناشونال بروجكت وضحت انه الناشونال بروجكت هو بروجكت اندورست باي الناشونال بورد بس بتنفذ من لوكال تشابترز. ايه وضحت انه الناشونال مو هو بيعمل البروجكت من A to Z، لا هو بس الكومبينيشن تبع all the local projects. مو؟ ايه تماما. وضحت مثل البزنس بلان من وقت عملناها اشتركوا حلب وحمص والشام واللاذقيه، هن اللي اشتغلوا كل شيء بقلب محافظاته. طيب هيك بده يساوي لوكل. هلا شيء كمان عندي البايلو 12 3 كمان انه نحن لازم نشتغل على المشاريع الانترناشونال، يعني توي سي واي اي مشروع بيطلع من الانترناشونال لازم ننفذه. ايه منيحه هي. ما سميتهم تركتهم كلهم. لا مشان يلتزم الناشونال بالانترناشونال. الاوردز وضحتوا انه نحن لازم نشارك بالاوردز ونعمل اول ناشونال اوورد سيستم، ويكون في عندنا حتى اوورد مانجر من الناشونال بورد سميه. تريننج كمان انه نحن لازم ننسق تريننج، وضحت اكثر تريننج اوفيسر. واخر شيء جي سي اي ميجر امفيسايز. بس دقيقه بالتريننج حاططها انه ريليتد للجي سي اي تكون التريننج اكتيفيتيز او لا؟ شلون؟ يعني انت موضوع التريننج فاتحه كل شيء تريننج ولا محدده هون انه لازم ريليتد تو جي سي اي اكتيفيتيز؟ لا مفتوح تريننج اكتيفيتيز عامه نحدده بالاوفيشال تريننجز ولا لا؟ لا مشان ما يقلبوها تريننج انستيتيوت. لا تاخير هذا حسب الحاجه يعني. طيب هلا في عندنا كمان الميجر امفيسايز ثينجز اللي هن الجي سي اي بس مثل بيسز بوسيبل السنه. ايه فانه هي كمان جي سي اي لازم تطبقها وتسعى لها، وممكن نسمي حدا من ناشونال بورد ليتابع حلو على مع الجي سي اي. هي كل الاشياء اللي مرت معنا على فكره السنه كثير حلو. كل شيء دخلته يعني ليرنينج هو اكثر شيء مغير فيه هو الجزء هذا. الفاينانشال يير مثل ما هي، بوك كيبينج كمان هي انضافت انه نحن نتابع التريجر، ما هو ضروري يعمل البوك كيبينج بس هو اللي يتابعه تسجيل كل شيء. اسيتس كمان ضفتها انه نحن ما بصير يكون في عندنا اسيت ما مسجله باسم جي سي اي، اي شيء بده يكون تابع لجي سي اي وبكيل جي سي اي وداخل عنا عشان ما يصير عندنا اي ضياع فيه. البادجت بتتحضر اول السنه وبتنعرض على تاخذ ريكومنديشن من البورد اوف دايركتورز، بعدين بتنعرض للجي اي للموافقه عليها. المفروض يكون في عندنا كوارترلي ريبورت بتتحضر من التريجرر تنبعث للاكسكيوتيف بورد للمتابعه. ادمنستريشن بوليسي المفروض يكون في عندنا نظام مالي اداري، اجازات صرفيات كذا ينحط، هذا يتحضر ويدفع له، بخص كيف الصرفيات، كيف اداره المخزون، مستودع، توقيع، صرفيات، مكافآت، رواتب الموظفين الى اخره، كلها هي تكون موجوده. حتى انا اذا بدي ادفع تعويضات كل الورقيات بنعملها. ايه بس انت هون مو محدد البوليسي، انت بس قايل انه لازم يكون عندنا بوليسي. في عندنا ادمنستريشن مانوال، يعني انا بدي اطلع بالادمنستريشن انكس يعني بده يكون لهذا الكونستيتيوشن. هذا بنشتغل عليه مع الاوديتور بعد ما تمام. اوفيسر اكسبنسز انه اوفيسر اكسبنسز ممكن تندفع للاوفيسر في حال لها علاقه بالاكتيفيتي وليس لتعويض سفره، مربوطه باكسبنسز incurred in performing their duties satisfactorily. يعني انا بعته مثلا بمهمه ممكن ادفع له سفره
انا موبايله مثلا ممكن ادفع له اياها اذا في شيء هيك. وطبعا البادجت لاين مخصصه موافق عليها من هيك بشرط انه لا تتجاوز هذا البادجت لاين ب 15% من التيرن اوفر. يعني انا اذا قلت السنه الجاي $2000 هي كل شيء توقعاتي البادجت تبعي بين اللي عم بيجيني وبين اللي عم بصرفه، معي 15% منها اللي هي $30 اللي اصرفها على مثلا هدايا سوفينيرز الى اخره حسب المال الفوق. في سي اي سي فاونديشن هي دخلتها حلو. صار في عنا تاسست هيك هي نفس اللي كنا كاتبينه. شو النقاط اللي لك تمول فيه، شلون من ايش تتكلف، الدور تشير بيرسون، استخدامها، كيف الرننج، كيف الصافيات. هي فعليا القديم ما تغير عليها شيء ابدا. الديوز هون كنت انا حاطه بس اول سطر اللي هي local organization member shall pay annual dues approved by the assembly and national organization and each active member. هلا طلبوا انه نوضح المبدا، يعني ما بس اتركها عامه انه تمام. الجي حددها باول سنه، حددنا انه شد انه لازم تندفع المعادل السوري لقيمه $35 على كل عضو. تمام. وهي تكون مقسومه من $50 اللي بتقبضها. برافو. ممتازه. يعني بناخذ 35 وهن المفروض ياخذوا 50. والريت بيكون حسب الاوفيشال اكسشينج ريت بدايه السنه واللي مخبر فيه التريجرر بدايه 12 ليش حاطط كلمه اوفيشال اكسشينج ريت؟ لانه ما فيك تستعمل اي ريت ثاني، اذا كتبت اي ريت ثاني بتتبهدل. لا اكتبها بدون كلمه اوفيشال، حط اكسشينج ريت لا تتحدد. ما بدي يقوموا عليك العالم انه ايش مين قال 460 460. طيب فينا هون نحطها فخلص انت السنترال بانك اكوردينج تو اوفيشال ريت بدايه السنه. بس هيك قط علينا مصاري. حتى لازم بشهر 6 ما فيك بلا قبل ما يدفعوا. بس اقول لك شغله، نحن بندفع حاليا على السنه الماضيه. انت اليوم الممبر المفروض له من واحد يدفع الفيس تبعه. فانا بدي اعرف قديش بدي ادفع. يعني ما بعرف والله انا 3000 ولا 6000 ولا 4000. مو ذنبه للممبر. انا فهمت فيها ساعتها وقت عم باخذ منه، يعني انت اول السنه بلش $250. ايه انا اليوم $525. ايه بس انا بدي ادفع على السنه الماضيه. ايه بس انا اوريدي بس ما قبضت على انا راحوا علي، يعني انا 50% عملت دروب للمبلغ بس بدون كلمة الاوفيشال بس هي كلمه الاوفيشال. طيب شو الريت بدك تحدده؟ ما حددت، انا اقول بشهر 6 عند الدفع. ايه لا بس انت ما فيك تقول له انا قبضت انت 3000 بعدين نفترض بشهر 3 وقبضت. انا مشكلته مش هيك، ولازم يكون على السريع خلص تعاملات. هو يقلبون على الدولار. كل شغله طيب هي تركوها هي بدها نقاش كل شغله اي كل شيء بوليسي للاكسبيرينس. هلا بالمنظمات مكتوب كلمه في شيء كله محطوط كلمه. خلينا طيبهم هلا نناقش نخلص. طيب يلا تفضلوا كم. تاريخ الدفع بندفع مثل ما هي بالفيرست اوف جولاي. بيكون في عندي ضفه كلمه ديكلاريشن اوف ممبرز، يعني ببعثوا لنا ورقه انه نحن هي الديكلاريشن اوف ممبرز. تماما يعني قبل ما كان محدد بس الدفع. لا محدده. ديكلاريشن تجينا بشهر 11. هاي ما طلع لكم بس عمل ديكلاريشن. ايه ناشونال بس اللوكل ما كان طالبين بالديكلاريشن. بلا كمان طلبين ديكلاريشن ب 15 ب 30 3 واحد 30 6 30 سوري 30 6. نظام نقاط لك الشهر الثالث بياخذ كذا. طيب السادس. طيب هي بدكم نضيفها. انت مو حاطط ال 100% efficiency على فكره. لا محطوطه بمحل ثاني. محطوطه. طيب هلا رح اقول لك شيء فينا نعمل هون على هي الموضوع. خلينا نكمله كله بعدين نوقف نرجع. ايه بس شغله سريعه هون. الانترناشونال عمل ريكومنديشن انه نعمل تاريخين للدفع. تو ديكلاريشن بس انا حسيت رح نعقد عليه. ايه فخلونا نحطها بدكم نتناقش فيه لنوصلنا. هو مو غلط بس بده يعقد العمليه ما. لا احسن. تو ديكلاريشن. ايوه على الفيز كل وقت بيدفعوا لنا. طيب الدفع مثل ما هي ما تغيرت. سسبنشن هلا السسبنشن صار عندي اللوكال تشابترز اللي ما بتدفع لفتره اكثر من 3 شهور بيخسروا الاصوات تبعيتهم. والسسبنشن المفروض ينبعث لهم خلال 15 يوم. يعني انا اليوم ما دفعوا ب 30/6 خلال 15 يوم قال لهم انتم ما دفعتوا ايه اصواتكم. هاي مثل نفسه ولا بيعملوا ترمينيشن. كيف؟ ايه خلص هدول نفسهم محمد مو مغيرون. السناترز عملت السناتور شيب كيف بتقدم ابلكيشن ما تغير فيها شيء. فعليا اللي تغير عندي ضفت بس شغله انه نحن اليوم اي حدا بتقدم سناتور شيب ابلكيشن بده يكون اندورست بده ريفرنس من سنه 2 سناتورز قديمين. اي يعني ما بكفي بس اللوكال بريزيدنت بدنا 2 ريفوكيشن. وزيت سنتشر بيرسون. ايه
نزلت السنه هاي جي سي اي سيريا سند حاططها 15 5 شو هي السنه وشو دور الستراكشر. ايه نفس الستراكشر ما حددت قديش هو يعود للسنه، تحدد شو المناصب ضمن السنه. لا ليش حددها؟ لا هن الحيطين حسب حجمهم، كل ما كبروا ممكن تعمل 4 في بيز او 3 في بيز او 1 في بي. طب حط اتليست حطيت اتليست يكون في عندك تشير بيرسون، لا اتليست السنه تشير بيرسون، ويعود لهم يحددوا قديش بدهم يكونوا حالهم. انا بفضل اتليست الشير بيرسون واس جي وفي بي لإله 3 اشخاص على الاقل ليصير اسمه مجلس. طيب ما يلا ليكون اسمه مجلس اتليست 3 بيبل يشكلوا مجلس السناتورز، مو اتليست تشير بيرسون، هو حاططها اتليست ذا تشير بيرسون. بس معلش مبدئيا يبلشوا من 3. خلينا بنرجع عليها. ماشي. الليميتيشن هي ضفتها كمان انه نحن ما بقول للسنت يتجاوزوا الناشونال بورد، يعني تكمل الناشونال بورد هو اعلى شيء، ويشتغلوا بالتنسيق معهم نفس قطاع الميديا. هي وضحتها اكثر. السكرتاريا هون ضفتها، السكرتاريا تبعيتها المقر تبعنا حيكون بالاي سي سي، حددت العنوان بس اكدوا لي بالعنوان هو نفسه هذا. عندك شارع مالك عبد الملك من مروان بدك تحط ابو مماني طابق اول او فينا نحط حسب ما يحدد هو. لا لازم تحدد الدستور لانه بين مراسلاتك باي حتى الشؤون الاجتماعيه طالع. ايه سكرتاريا بيرسونيل ليكون لتشغل السكرتاريا بدك اتليست يكون موظف واحد اللي هو الاوفيس مانجر او السكرتير او بنسميه اوفيس مانجر. سكرتري جنرال يكون مسؤول عن تعيين هذا الموظف ووضع رواتبه للموظفين حددها بموافقه الجي اي، يعني هو بحضر كل شيء بقدم مقترحه انه انا السكرتاريا بدي 3 موظفين، نفترض اي تي واوفيس مانجر وحدا ثالث هن بيديروا، وبتحضر التيرمز اوف ريفرنس والتعاقد معهم، التعاقد بيتم من رئيس وابروف من الاوبريشن مانوال والبروسيجر مانوال من الاكسيكيوتيف كوميتي. العقد لمده سنه. العقد محدد بالتركته الاكسيكيوتيف كوميتي، بتحدد حسب كل موظف حسب حاجته. بس مين بيحط لها التيرم اوف ريفرنس تبعها؟ الاس جي. الاس جي هلا بعدين اذا ردنا للاس جي يروح لصفي ممبر صار في عندنا مرونه بعدين وضل الاس جي هو يتم. بس الريكوردز كل شيء بخص الجي سي اي لازم ينحفظ بالسكرتاريا وحتى اللوكال اورجنايزيشن بحيث المتابعه، يعني لازم يكون عندنا داتا كامله عنهم الاعضاء فايلاتهم ابلكيشنهم بالسكرتاريا. رولز اوف بروسيجر كل شيء بتبع لنا بتبع للرولز اوف روبرتس، رولز اوف اوردر تبع روبرتس. ويفر هي جديده عملنا الارتكلز اللي عملنا ويفر بدها انونيمس يعني 4 على 5 وما حدا يعترض. ايه البايلوز بدها 2، يعني انا مشان البايلوز مثلا هي اقل وابسطيه تعليمات تنفيذيه. ايه لا منطقيه، لا منطقيه الارتكل صعبتها كثير مظبوط. اي حدا بعترض بسقط هذا، بس انا اليوم بايلو نفترض ما عندي ولا مرشح للديبيتي بحقق كان مثلا حضران هيك ما عندي غير مرشح واحد، يا دوقف الجي اي ما تمشي القصايه اما بدك. ايه بس هو مو قايل انه بالبايلو مو قايل انه ما حدا يعترض. لا ما في خلص 2 بس اذا 2 قالوا ايه صار الويفر. ايه صار الويفر. بس this is dangerous. بايلو لا لانه مانع انه حدا يعترض، ما قايمه لتبع الاعتراض كان، لانه حتى لو بايلو اذا واحد بيعترض سقط الويفر. ايه لانه انونيمس اجماع، هون عم نحكي عن ثلثين اغلبيه ما سمبل مو سمبل ماجوريتي. شو اسمها كاستنج فوت؟ لا مو كاستنج، لك شو كان اسمها يا بطي؟ كواليفايد ماجوريتي. لا مو كواليفايد ما عم بتذكر لها اسم. فاست ماجوريتي. لا اللانجوج تبعيتنا عربي وانجليزي من اللغات الرسميه، اي شيء بيتم التواصل فيه باللغتين، ناشونال اورجنايزيشن تابع باللغتين. بالنسبه لهذا الكونستيتيوشن في حال صار اعتراض بين النص العربي والانجليزي، الانجليزي هو يعتبر اساسي وبيتم المرجعيه له، يعني نحن بنتم الانجليزي هو الاساس هذاك الترجمه يعتبر لا يعتبر كونستيتيوشن. امندمنتس التعديلات بتطلب نفس الشيء، 2 ما تغيرتهم هدول بالنسبه للقديم. الكونستيتيوشن افكتيف من 1/1/2017 يقر بالجي اي ثاني يوم من الناشونال كونفنشن. اول جي اي عملناها ب7 لا اول يوم 6 الجي اي. اول يوم عملنا جي اي بلا حنعمل جي اي ب6 وجي اي ب8 مو عمر؟ اول ما وهيك قلنا؟ لا 2 جي اي. طب خلونا نحكي عليها هلا. انا خلصت كل شيء 6 الاوبينيون
إيه ما بدك تعمل فيه جي اي، بدك تعمله ب7؟ طيب خلص يعني ب7 و8 بتكون الجي اي. طيب لا مشان اعرف. دون انا اخذ